يستقبل ملعب مونتجويك مباراة هامة وقوية تجمع بين نادي برشلونة ونادي أوساسونا ضمن منافسات الجولة المؤجلة من الأسبوع ال27 من مباريات الدوري الأسباني. طبعا نادي برشلونة لا يريد التعثر أمام نادي أوساسونا، مستغلا تعثر نادي ريال مدريد وأتلتيكو مدريد في آخر مباريات لهم قبل التوقف الدولي. فقبل ما أوضح لحضراتكم النهارده عن الموعد والتوقيت والقناة الناقلة لنادي برشلونة أمام نادي أوساسونا، خلينا أوضح لحضراتكم تقرير بسيط عن اداء الفريقين قبل التوقف الدولي. لكن قبل ما نبدا في اي حاجه ما تنسوش تدعمونا بلايك للفيديو ومتابعتنا علشان تقدروا تتابعوا كل مواعيد مباريات نادي برشلونه القادمه بمشيئه الله تعالى. وصلوا وسلموا على سيدنا محمد، ويلا بينا نتعرف مع بعض على كل تفاصيل هذه المباراه. طبعا قبل التوقف الدولي نادي برشلونه كان عنده مواجهه في الاسبوع ال 28 امام نادي اتلتيكو مدريد، وحقق نادي برشلونه المكسب بنتيجه 4-2، واصبح بعد هذا المكسب في صداره ترتيب الدوري الاسباني برصيد 60 نقطه من 27 مباراه. وعلى الجانب الاخر نادي اوساسونا اللي كان عنده مواجهه امام نادي ختافي في الاسبوع ال 27 وخسر بنتيجه 2-1 امام نادي ختافي، واصبح في ترتيب المركز ال 14 برصيد 33 نقطه. واخر 5 مواجهات جمعت بين نادي برشلونه ونادي اوساسونا كان التفوق لنادي برشلونه في 3 مباريات، والتعادل كان حاضرا في مباراه واحده، ونادي اوساسونا حقق المكسب في مباراه واحده كانت في الدور الاول هذا الموسم، وانتهت بمكسب نادي اوساسونا بنتيجه 4-2. اما بقى عن الموعد والتوقيت والقناه الناقله لهذه المباراه، فبمشيئه الله تعالى هتبدا المباراه بكره الساعه 9 مساء بتوقيت المغرب والجزائر وتونس، 10 مساء بتوقيت مصر وليبيا والسودان، 11 مساء بتوقيت السعوديه والعراق وسوريا. والمباراه هتنقل عبر شاشه بي ان سبورت 1 بتعليق عامر الخزيري. اما عن حكم المباراه فهيكون ماتيو بوسكيتس، هيعاونه طبعا ادريان دياز وهيعاونه جونزالو جاريسيا. ده طبعا حكام المباراه اللي هيكونوا في مباراه برشلونه امام نادي اوساسونا ضمن منافسات الجوله ال 27 من مباريات الدوري الاسباني. بكده يبقى احنا اتعرفنا مع بعض على كل تفاصيل المباراه القادمه. انا بتوقع مكسب نادي برشلونه في المباراه اللي جايه بنتيجه 4-1. انتوا كمان بقى شاركونا توقعاتكم عن نتيجة هذه المباراة في التعليقات. بكده يبقى وصلنا لنهاية فيديو النهارده، دمتم في امان الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.